اهلا وسهلا، كنتمنى انكم تكونوا مزيانين وبخير. مرحبا بكم معايا، رمضان مبارك سعيد. شحال اللي ما هضرت في شي فيديو. اليوم غادي يكون فيديو خاص بالمنتجات الكورية. بعد ما بارطاجيت معكم منتجات ديال Ordinary، قالوا لي علاش ما نبارطاجيش معكم les produits coréens. ما بغيتش نبارطاجيهم معكم حتى نجربهم انا، واش فعلا كيستحقوا هاد الضجة اللي شفناهم في مواقع التواصل الاجتماعي. قلت علاش لا ما نجربهمش ونقول لكم افضل منتجات، شنو الحاجة اللي جبرت عليها بزاف، شنو الحاجة اللي جاتني عادية وما كتستحقش هذيك الضجه. في هذا الفيديو غادي نهضر لكم على افضل منتجات، نهضر لكم على طريقه الاستعمال الصحيح على حسب الاستعمال اللي مكتوبة عندهم هنا، غادي نهضر لكم على المكونات ديالو، صالحه للبشره واش مضرة ام لا. غادي نهضر لكم كذلك على الترتيب الصحيح ديالو. كاين منكم بزاف كيشري هكذا برودويات المنتجات ولكن ما كيعرفش الطريقة الصحيحة للاستعمال وما كيعرفش الترتيب الصحيح. وحاجه اخرى واللي مهم هي انني صورتكم هاد la vidéo وانا ما حطيت حتى شي fond de teint فوجهي من غير anti-cernes هنايا فقط، باش هكذا نهضركم بكل مصداقية وبكل شفافية ونقول لكم شنو الحاجة اللي حسنت لي وجهي وصفت لي وجهي. لانه في الفيديوهات السابقة اللي كنهضر لكم هكذا على المنتجات كتقولوا لي يا ريت كنتي تظهرنا هكذا بلا fond de teint، ما كيظهر كيف ما غادي نصوروا. كاينين بعض الطوابع هنايا، واذا جبرت انا التصاور ديالي قدامي غادي نعمل لكم انا هنايا التصويره كيفاش كان وجهي وكيفاش تحسن من مور بزاف ديال المنتجات اللي جبرت انا عليهم، وشنو احسن منتج اللي bien sûr جبرت عليه. نهضركم على اقوى خطوات باش يصفي لك وجهك وباش تكون عندك بشره زجاجيه بحال الكوريات، والسر ديال جمال الكوريات. انا صراحة من احسن البشرات اللي جبرتهم واللي كنشوفهم هكذا هما البشرة الكورية، هكذا رطبه صافية تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك. حاجة اخرى اللي غادي نقول لكم باش ما نطولش عليكم la vidéo، هي غادي نقول لكم تقدروا تاخذوا من عندها هاد المنتجات بثمن اللي هو مناسب، بالعكس اقل من الاسواق واقل من المحلات. اهم حاجة واش اصليين او لا؟ bien sûr اصليين 100%، كونوا هانيين على ضمانتي 100%. يجيبوا المنتجات من على برا original اصليه، كونوا هانيين. هاد النقطة هذه نجي نبارطاجي انا شي حاجة نزل لكم وهي ما غاديش تكون موثوقة منها. نبداو la vidéo على بركة الله، وغادي نبدا لكم باحسن منتج اللي جبرته انا من la marque كوريه نهضر لكم انا عليها اليوم، هي la marque Anua. نزل لكم هنا او هنا عن قرب ان هاد la marque سمعنا عليها بزاف واكيد غادي تكونوا شفتوها. واش فعلا انا نانفيستي فيها فلوسي، نشريها ونخسر على راسي ونجبر نتيجه، او ما محتاجش نشري؟ نهضر لكم كذلك على marque اخرى ديال Beauty of Joseon، هذه كذلك مشكورة بزاف وخصوصا écran solaire ديالها، وحنايا قربنا من فصل الصيف، اللي واعرة بزاف. ماشي مرة ماشي جوج ماشي ثلاثة اللي شريتها وعاودتها وعجبتني بزاف. ما تنساوش انكم تبارطاجيو هاد la vidéo لصحابكم باش هكذا يستافدوا معكم. les produits هادو اللي غنوري لكم راه صالحه للبنات وحتى الدراري. راه كاين الدراري اللي كيعانيو من المشاكل ديال البشرة خصوصا حب الشباب خصوصا الطوابع ديالها. alors هاد les produits هادو ماشي ضروري يكونوا غير من عند البنات، وضروري ان البنت هي اللي غادي تهتم بالبشره ديالها. نبدا معكم من احسن المنتجات اللي جبرت عليهم نتيجة فعاله 100% بعد ما داومت عليها. هذا bien sûr من انواع ديال النياسيناميد. هذه الاولاني ديالي، الثانية جبرت عليها لواحد الدرجة ما يمكنش، surtout الطوابع والتفتيح ننصحكم بها، ديال انواع niacinamide tranexamique. هاد الجوج ديال المكونات لاش كيصلحوا؟ بعد غادي نقرب لكم هكذا الصورة باش اذا بغيتو هكذا تحتفظوا بالصوره. produit هذا باغي يفتح البشرة ديالو، اللي باغي يحيد الطوابع ديال الحبوب ديالو، اللي باغي يحيد ديك التصبغات ديال الكلف، اللي باغي يصفي الوجه ديالو، اللي باغي يرطب الوجه ديالو، اللي باغي يبان البشرة زجاجيه، دي على ضمانتي على حسابي. وقلبوا عليها في فيديو اخرين غادي تجبروا نفس الشيء كيقول صالحه لجميع انواع البشره، واحد الدرجة انها كتصفي ابتداء من السيمانة الثانية كيبدا يبان الفرق. انا شي طوابع بحال واحد الحبيبة كانت ناضت لي هنايا وخلات لي الاثر ديالها، والله العظيم ديك اللون القهوي ديال الحبة بدا كيتفتح بشوية بشويه، حتى هذه كتنقص الميلانين ديال الوجه ديالنا باش ما كيظهروش ديك الطوابع قهويين اولا كحل، surtout ملي كتخرج شي حبه وكتخلي تبارك الله الاثار ديالها، تخلي المكانة ديالها في وجهك. هذا كيمسح ديك المكانة ديالها. يعني اي produit كيكون فيه نياسيناميد عرفوا انه كيعالج الحبوب، يحيد الاثار ديالهم، واي produit فيه هاد tranexamique عرفوا انه راه كيفتح وكيحيد التصبغات، فيه vitamine C عرفوا انه كيفتح، فيه alpha arbutine ضد التصبغات. يعني جمعوا بزاف ديال المكونات بالدرجة الاولانية انها كتفتح وكتحيد الطوابع ديال الحبوب. قربكم produit هكذا عن قرب كما كتشوفوا. بالنسبة لل packaging ديالو كيجي هكذا في هاد القريعه، كيكون اللون ديال بحال ال rose حمار تقريبا، نياسيناميد ب 10% و tranexamique ب 4%، صالح للتفتيح ديال البشره. فيه بزاف ديال المكونات اللي هما امنين. يجي فيه هكذا ديال 30 ml، تبارك الله خير وبركه. فوقاش كيتستعمل؟ في الصباح وفي الليل. انا صراحة كنت كنستعملو في الليل بعد ما كنغسل هكذا وجهي، كنقيه بال toner، موراها كنابليكي عليه هاد السيروم، موراها نقدر نزيد انا كريم ديال الترطيب ولا. كنخلي صافي غير هاد السيروم هذا ينقي المسامات. كتخدم على هاد السيروم باش كيدخل هكذا مزيان في المسامات. الاول ممكن يخرج لك هكذا شي حبيبات ستيتوين، هذيك عادية على بيد ما البشرة ديالك كتاقلم على المنتوج، لانه كيكون اول مرة انك ت appliquer على الوجه ديالك. يعني c'est normal ان البشرة ديالك بحال كتحاول تدافع على حاجز اللي كيكون عندنا في البشره، يعني شي حاجة جديدة عطيتيها ورد الفعل عادي طبيعي. كتعطي الوقت من الوجه ديالك للبشره ديالك باش كتاقلم عليه وصافي، ومن بعد راه كتشوف واحد النتيجة واعره. ها هو كاين هذا ديال نياسيناميد من عند la marque Ordinary. هذا كيخدم غير على الحبيبات وكينقص الافراز ديال الدهون اللي كيكون عندنا في الوجه، ولكن هذا فيه بجوج، يعني كيحيد لك الحبيبات وكيحيد لك ديك الافراز ديال الدهون وكيرطب لك، وفي نفس الوقت كيحيد لك التصبغات. لهذا كتقدر تجبر ان هذا ديال نياسيناميد من عند انوا الثمن ديالو شوية زايد على هذا، اقل من 150. يعني بغيتو هذا ولا هذا، budget اللي عنده صغير هذا مزيان. اللي باغي انه يحيد الحبوب مع الطوابع مع يصفي الوجه مع يفتح ياخذ هذا. ودابا ندوز نهضر لكم على احسن gel nettoyant من عند انو، منظفات المزدوجه. جوج ديال gel nettoyant، يعني غسول الوجه. هذا كيكون غسول الوجه زيتي وهذا غسول وجه مائي. اشنو زعما هاد الزيتي ومائي؟ غادي نشرح لكم كلشي. اي بنت باغا وجهها يتصفى من les points noirs، يعني الرؤوس السوداء والرؤوس بيضاء اللي surtout كيكونوا عندنا في الانف ديالنا وفي هاد المسام هادو، ما عليك تاخذ غير هادو، top du top. غسول زيتي مستخلص من نباتات اوراق القلب، يعني كيجيو على شكل ديال القلب. انا غادي ننزل لكم هنايا la photo ديالها. كيكون زيتي مليش كيصلح. قرب لكم انا هكذا بلاتي تشوفوا produit هكذا عن قرب. هو produit كيفاش كيجي في packaging ديالو هكذا. هاد gel nettoyant صالح لجميع انواع البشره، كيذوب اي حاجة كاينه في داخل المسام ديالك، يعالج الرؤوس السوداء والبيضاء، كيقلل ديك الحبوب وكينظفها بعمق. كتاخذ هذا تماصي به وجهك. يعني غادي نخليكم هكذا شي فوتو اللي غادي تبين لكم اولا كتوضح لكم الطريقة ديال الاستعمال ديالو. الوجه ديالك انه كيلمع، كيصفي ديك الدهون اللي كيكونوا عندي انا surtout في الجهة ديال الانف ديالنا. موراها من الاحسن باش كتنظفوا بعمق كت appliquer gel nettoyant اللي قلنا à base water، يعني اللي كيكون مائي، هذاك هو اللي كيتسمى التنظيف المزدوج. ها هو gel nettoyant هذا الثاني كيكون بهذا الشكل هذا ما خصوش يخطا اي وحده. هادو بزاف د البنات هما اللي شجعوني عليه. هذا هو الحل النهائي لديك الرؤوس السوداء اللي عندنا مشكل فيه، surtout ان هذا كيذوب ديك الدهون اللي كيكونوا عندي وديك الشوائب اللي كيكونوا عندي في الانف اللي ما كيحيدهمش gel nettoyant دائري، و surtout هنايا في الانف ديالكم. يعني من قوة انكم كتبقاو هكذا تماسيو اولا كتفركوا مزيان الجهة ديال الانف، نقي لك الانف ديالك بواحد الطريقة رهيبه. هذا بعدا هذا ما خصوش يخطا. كنقول لكم هادشي باش من بعد ملي كت appliquer يو les sérums ديالكم راه ديك الساعة البشرة كتمتص هذيك السيروم. بعض المرات ما كنجبروش نتيجة على produit اللي كنستعملوه. علاش؟ لان البشرة ديالك ما استفدتش منه، ماشي حتى produit خايب، وانما انتينا ما عملتيش بواحد الطريقة اللي هي صحيحه. غسلت وجهي هكذا غير دغيا دغيا و appliqué ت ال sérum ديالي ومرطب ونعست وقلت لا ما جبرتش عليه النتيجه. هي كتكون ما عطيتيش السيروم حقه، ما خداتوش البشرة ديالك. في الحقيقة الفيديو كان خصني نبدا انا ب les gels nettoyants هما الاولى، ولكن قبل هيداك كان خصني انا بال toner. انا علاش بديت لكم هكذا؟ باش نقول لكم من الافضل من احسن وحدين، ما فيهم شي مثلا هكذا des effets secondaires، لان الكوريين معروفين انهم كيخدموا بالزيوت الطبيعية وكيخدموا بالاعشاب الطبيعيه. يعني نقرب لكم هذا باش هكذا تشوفوا عن قرب. ها هو كيفاش كيجي. اذا بغيتو هكذا باش ت enregistrer يوه عندكم. الاخضر كيعطي انه عامل ديال انه مصنوع بالنباتات الطبيعية ما كتهيش البشرة ديالنا، هو base ديال water بواحد 33%. دمج بيناتهم هي باش كتجبر نتيجة افضل واحسن للناس اللي كيعانيو من ديك الرؤوس السوداء والناس اللي كيعانيو من ديك الحبيبات. بالنسبة للثمن ديالو، الثمن ديال هادو بزاف ديال المحلات كيبيعوهم 300 320 درهم. هاد la page كتحاول انها تقدم واحد المنتوج باقل ثمن، 280 درهم، 290، ما غاديش يفوتوا 300. كاين واحد la marque حتى هي مزيونه من عند زياجه، هذه مشكورة بزاف حتى هي، قلبوا عليها غادي تجبروا انها فيها مكونات طبيعيه. هذه اذا دمجناها مع هذه حتى هي مزيونه، كيكون الثمن ديالو اقل من هذا، واخا الفعالية ديال هذا طبعا احسن، ولكن كشي واحد عنده budget صغير ممكن ياخذ هذا وياخذ معاه ديك تنظيف زيتي ويخدم على التنظيف المزدوج. الثمن اللي هو 110 درهم اولا 120 درهم، المهم ما فايتاش في هذا الحدود. كيبقى غالي شويه، قدرتي عليه تشريه مزيان احسن ما عملتي، ما قدرتيش راه كاين البديل ديالو. وقت ديال ال toner اللي بزاف د البنات كينقزوا على هذه المرحله، ولكن خصكم تعرفوا ان الواحد ملي كيغسل وجهه بشي منظف يزيد ينظف المسام هو هذا ديال ال toner، كيكون ال texture ديالو بحال الماء. هذا فيه بزاف ديال المكونات اللي ماشي غير كتنظف المسام فقط، راه 200 ml يعني غتاخذو غيبقى عندك مده. كاين هذا وكاين glycolic acid عاد كنهضر لكم عليه و déjà هضرت عليه انا. في les vidéos اخرين. ها هو ال produit هكذا عن قرب باش هكذا يبان لكم. المكونات ديالو فيه panthénol، هذا panthénol هو vitamine B5، قلبوا عليه وغادي تجبروا الفوائد ديالو. فيه البابونج اللي كيهدئ البشرة ديالك، surtout ملي كتكون البشرة حساسة كتهيج دغيا كتحمر. الناس اللي عندهم مشكل ديال ال rosacée، الناس اللي كيقربوا هيدا شوية من الحرارة ولا من السخانه دغيا كتحمر لهم وجههم، هذا واعر كيهدأ بزاف. فيه كذلك قصب السكر، مستخلص التفاح، centella. اشنا هو هاد centella؟ هو اللي كيرمم البشره. شنو هو هاد الترميم ديال البشره؟ يعني البشرة ديالك ملي كتكون انها وقع لها واحد المشكل، واحد dilatation ديال البشرة ديالك، هذا بحال اللي كيرممها، كيساعد ان ديك الحاجز البشرة يعاود يتصلح، يعني كيصلح حتى الاثار ديال حب الشباب، كيخفف ديك البشرة بعد الغسول. يعني ملي كتغسل وجهك هكذا و surtout كت gommer ه مزيان، هذا بحال اللي كيهدأ، يعني كيصغر المسام، كينعش البشرة ديالنا، وكيخلي ان اي سيروم مورا ما كيتستعمل هذا تستافد منه البشرة ديالنا. خصنا نعرفوا مش من مرحلة كيجي مورا التنظيف. يعني ملي كتستعمل gel nettoyant، يعني عندك الامكانيات ممكن انك تستعمل هاد ال gel nettoyant ديالو باش كتمشي بنفس la gamme، باش هكذا كتبان لك النتيجة 100%. gel nettoyant موراه كتمسح هذا normalement كيتمسح ب coton disque، ولكن انا صراحة كنفضل اننا فقط نعملو في يدنا ونطبطب وجهي. مورا هذا عاد كتستعمل مثلا السيروم ديالك، باش هكذا البشرة ديالك كتمتص ديك السيروم، كتكون تنقات 100%. ومثلا غادي نخدم انا على هذا السيروم بحال اللي قلت لكم ديال انواع هذا ديال التفتيح مع هذا مزيان في الصباح écran solaire. وعلى فكرة مادام هضرنا على écran solaire غادي نهضر لكم على هاد la marque ديال Beauty of Joseon. هاد écran واعره، ما عندي ما نقول فيها. شتي هادي ماشي كاي écran كتخلي الوجه زيتي او الوجه كيلمع او لا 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 لا، بالعكس كتعملها بحال اللي رطبتي وجهك، وفيها SPF عاليه. مثلا حنايا موالين السمنيه بعض المرات كيبقى لنا ديك الطابع ديال الشال، هذا جربت ما كيبقى لي انا الطابع ديال الشمس. صراحة جميع انواع البشره. هي الصورة ديالو SPF اللي فيه 50، هذا معدل من الماء ديال الروز. هذا الماء ديال الروز كيعتمدوا عليه الكوريين بزاف التصفية ديال البشره، وحنا كنعرفوا الفوائد ديالو، كذلك انه كيحمي بواحد الحماية عاليه. la marque ديال انوا باقا ما استعملتش écran ديالو، ممكن انني من بعد ملي جربه وعجبتني ن partager ها معكم. نفس la marque ديال Beauty of Joseon، هذا ديال alpha arbutin. صراحة كملته، باقي فيه غير واحد شويه، يعني ماشي بزاف. واش نعاود نشريها ولا لا؟ كنقول لا، لان جبرت محسن. يعني surtout هذا ديال انوا اللي فيه نياسيناميد، هذا normalement كيفتح البشره، كيحيد ديك التصبغات، ولكن انا صراحة ما جبرتش على هذيك effet بزاف. يقدر يكون نقص لي من ديك التصبغات ولكن ماشي 100% بحال هذا. وصلنا انني باش نقول لكم هنا غادي نسالي la vidéo. اذا كان كيعجبكم هذا النوع ديال هاد الفيديوهات هكذا ونشارك معكم des produits cosmétiques اللي كنستعملهم اللي جبرت هكذا عليهم، قولوها لي في les commentaires. نجرب شي produit اولا شي منتوج اللي عامل هكذا شي ضجه، جربوا ونرد عليكم الخبر. فانا اكيد كيعجبني هكذا نجرب حاجات جديدين ونشوف اذا جاو معايا او لا. حاولت انني نبان معكم هكذا بلا fond de teint، بلا شي حاجة اللي تغطي لي انا مثلا الحبيبات او لا هذا. donc déjà انا وجهي الحمد لله تصفى مقارنة بشحال هادي، بقاو لي شي شوية ديال الطوابع، ولكن مع طبعا المداومة ان شاء الله علاش لا ما نوصلش حتى انا لديك البشرة الزجاجيه 100%. راضية على هاد المنتوجات هادو اللي استعملتهم، طبعا راضية عليهم، عجبوني. اذا من هاد les produits هادو اللي partagé تهم معكم او le produit ديال Ordinary بالثمن اللي قل، بحال اللي قلت لكم غادي نخليكم la page هنايا اللي كناخذ انا من عندها. اذا كان هكذا باقي شي تساؤل ما ذكرتوش هنا في la vidéo او نسيتو، باش هكذا ما نطولش عليكم la vidéo. déjà la vidéo كنظن جا طويل شي شويه، لان تبارك الله فيها الهضره. كنبغي هكذا نهضر على هاد المنتوجات، نقول اي حاجة كنعرف عليها هكذا. اذا بغيتوا اي تساؤل نسيت ما قلتوش هنايا في la vidéo، غادي نخليكم كذلك حتى انستغرام ديالي، مرحبا بكم انكم تدخلوا عندي. نقول لكم تبارك الله عليكم تتوما، شكرا لان وصلتوا معايا هنايا. اذا وصلتي اعمل لي هاد الايموجي هذا اللي غنخليها لكم في commentaire، باش هكذا نعرفكم انكم وصلتوا حتى النهاية ديال la vidéo وتبعتوا داكشي من اوله الى اخره. نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. bye bye.